في هذا لو شابيتر تاع لي ترانسدكتور نورو اندوكرين دابا واش معناتها ترانسدكتور نورو اندوكرين هما لي زعما اون غلاند هذيك لا غلاند constitue des neurones بزاف بلي كور سيلولار ديالهم هاد لي نيورون فيهم يتسكريتاو لنا لي زورمون ومن بعد كي يتسكريتاو يروحو لنا من لي زاكسون ينقلوهم ويتليبيراو لنا وين في لا سيركولاسيون sanguine. هذا هو شنو المعنى تاع un transducteur neuroendocrine. Ça veut dire une glande qui constitue des neurones. Elle est libérée les hormones, les sécrétées en fait les neurones directement dans le sang, dans la circulation sanguine. عندنا من هاد les glandes les glandes هادوما les transducteurs neuroendocrines عندنا deux types عندنا la glande pénéale et le complexe hypothalamo-hypophysaire حنا لا نبداو بلا glande pénéale في هاد الشابيتر la glande pénéale ولا تاني كنسموها épiphyse l'hormone produite في هاد la glande le hormone principal c'est mélatonine نقولوا له neurohormone علاش باسكو يتسكريتا au niveau des neurones كون زعما الهرمون يتسكريتا au niveau des cellules normales يبقى اسمه هرمون مي كي يتسكريتا لنا au niveau des corps cellulaires تاع لي نيورون نسموه neurohormone لي سيلول لي سكريتيو لنا هادوما هاد الميلاتونين les cellules nerveuses de glande pénéale appelées pignalocytes هاد les cellules هادوما les pignalocytes ولا les cellules nerveuses ولا تاني كنقولوا لهم les neurones اسمهم les pignalocytes هما اللي يسكريتو لنا ميلاتونين تكون هاد la glande se forme de pomme de pin elle situe en arrière de corps calleux اسمها في l'évagination de toit de troisième ventricule دوك رايكم كيفاش هايليك هادي l'évagination de toit de troisième ventricule وهايليك la glande pénéale مور الكور كالو زعما هذا هو الراس ديالنا دي مور الراس ومور لو كور كالو ودي صغيره de petite taille bon قلنا بلي elle se situe en arrière du corps calleux تكون environ de 120 mg صغيرة silent de corps ovoïde on le trouve deux types de cellules فيها هاد la glande pénéale les cellules pignalocytes قلنا لي سكريتيونا الميلاتونين و cellules gliales كيما في لو سيرفو كنا نقولوا بلي كاين لي نيرون لي cellules gliales اكسيتيرا دوكا هاد لا غلاند est richement vascularisée فيها لي زارتير راشيديان موين اكسيتيرا تاني كنقولوا عليها اون غلاند اللي تكون énervée par des fibres non myélinisées postgangliaires de système nerveux autonome provenant des ganglions cervicaux supérieurs دوك نشوفوا الديسان تاعهم همليك هذه لا غلاند بينيال يجوها هادوما دي فيبر نومينيزي بوست غانغليونير اللي يجو اصلا من لي غانغليون سيرفيكو سوبيريور لا موالي بينيير بيان سور هايليك هذا واش مكتوب تماك هادوك لي فيبر لي تيرمينيزون نيرفوز ديالهم يكونوا ريش اون نورادرينالين لا سيروتونين هما هادوما لا نورادرينالين لا سيروتونين سي نورون ترانسميتور ابري نعرفوا نحتاجوهم نعرفوا واش نديروا بهم قلنا لو برينسيبال هرمون دي بينيالوسيت سي ميلاتونين نمزولو هكا ام او ال هو لو سيج دو لانتونس دو ميتابوليزم تاع l'AMP cyclique, l'ARN messager, l'indolamine avec
لا بارتيكولاريتي تاعو هو واش يهم فيه هذا الميلاتونين لا ريتميسيتي دو 24 اور. نقولوا على الميلاتونين هو هرمون ريباراتريس دو سوميل. وشنو هي لا ريتميسيتي دو 24 اور؟ في لو جور ديالنا il y a deux phases. لا فاز كلير في النهار يتسمى نسموها فوتوفاز ولا إكليري، و لا فاز سومبر اللي هي لا نوي نقولوا نسموها سكوتوفاز. حنا هذا الميلاتونين ما يتسكريتانا في هاد الميلاتونين يتصنع لنا بكثرة في الليل على في النهار. هاولي كي يطلع البيك تاعو يطلع في الليل. لا ريتميسيتي هي هاي اللي كان ينقرا هنا لورلوج بيولوجيك سمو تاعنا تاع الكور ديالنا في لورغانيزم ديالنا il y a deux une horloge كاين horloge centrale qui commande toutes les horloges biologiques secondaires. سما عندنا un horloge principal central اللي يتحكم لنا في كامل لي زورلوج سكوندير الاخرين. عندنا لورلوج سنترال ديالنا في لو سيرفو نلقاوه اللي او نيفو دو غلاند بينيال سي لا ميلاتونين، ولي زورلوج الاخرين كيما الباقي كاع تاع اللي نلقاوهم في الاورغانيزم توت لي زورغان. il y a une rythmicité il y a un rythme de production naturelle qui effectue à la fois sur la journée et sur l'année. وكاين حنايا اللي همنا اللي هذا تاع 24 تاع النهار نقولوا له جورناليا، وتاع لاني نقولوا له سيزونيان. حنا اللي همنا سيركاديان ولا نسموه جورناليان عنده دو نو. هذا تاع كاين بل قلنا بلي حنايا لا ريتميسيتي واش معناتها لورلوج بيولوجيك، وفي الاورغانيزم ديالنا كاين اورلوج سنترال اي اورلوج سكوندير. لورلوج سنترال ديالنا تجي في لو سيرفو شكون هي لا غلاند بينيال اللي تيكريتي لنا لا ميلاتونين اللي تحكمنا في كامل لي زورغان الباقيين لورلوج سكوندير. وعندنا بلوزيغ تيب تاع لي ريتم كاين بوندون لاني وكاين في لا جورني. حنا اللي يهمنا تاع لا جورني باسكو نقراو على الميلاتونين نقولوا له جورناليان او بيان سيركاديان، وتاع لاني نقولوا له سيزونيان. بون هذه سي لا بيوسينثيز تاع ميلاتونين. لا بيوسينثيز دو ميلاتونين هرمون تاع واش تاع لا غلاند بينيال. عندنا ديرول هادوما لي زيتاب ديالو ديرول en 4 étapes. هايليك وحده دوزيام تروازيام اي كاتريام. في كل مره يدخل لنا ان انزيم اللي يغير لنا من الشكل باش نتحصلوا على الميلاتونين في الاخر. بون في الديبي كامل يكون عندنا تريبتوفان. هوب يكون عندنا لو تريبتوفان يدخل لنا هدايا الهيدروكسيلاز يتوضع لنا على الهرمون هذا على الكربون نيميرو 5 تاع لو تريبتوفان يولي عندنا L5 هيدروكسي تريبتوفان. ومن بعد كي بون قلنا بلي هذا ديريفي داسيد اميني هذا تريبتوفان. هذا الاسيد اميني الميلاتونين سي ديريفي تاع الاسيد اميني لو تريبتوفان. بون قلنا شاك فوا يجينا ان هرمون
اللي بدلنا حاجة مع الأول كامل يجينا هذا تاع إيدروكسيلاسيون باش بهاد الإيدروكسيلاز يتحط لنا على الكربون نيميرو 5 يولي عندنا L5 إيدروكسي تريبتوفان ومن بعد تيك تصنع ديكاربوكسيلاسيون ديكاربوكسيلاز هدايا يتبدلنا الكربون تاع الكربون دو لا شان لاتيرال اللي هو هذا كان CH يولي لنا CH يولي لنا CH2 ويولي عندنا وراه مكتوب هنايا يولي عندنا لا سيروتونين 5 هيدروكسي تريبتامين باسكو دخلت له هذه فونكسيون امين ولا نقولوا له اش 5 اش تي لا سيروتونين او بيان 5 اش تي. علاش على بها قبيله قلنا بلي لا تيرمينيزون نيرفوس تاع ديك لي فيبر يكونوا ريش بلا سيروتونين. بريف دوكا يزيد يدخلنا هذا الهرمون لا سيروتونين هذايا لا سيروتونين هذايا يزيد يدخلو انزيم ترانسفيراز اللي هو النات هذايا يدخلو لو نات اللي هو هذايا لو 5 اش تي ان اسيتيلاز كي يدخل عليه يولي لنا هكذا يولي ان اسيتيل 5 اش تي هايليك كيش كان وكيش ولا تبدلت هنا ومن بعداتيك يزيد يدخلنا هدايا إيدروكسي اندول و ميتيل ترانسفيراز تدخلو فونكسيون ميتيل يولي عندنا لا ميلاتونين. اسمها هذه هي النتيجة النهائية كيفاش داير ميلاتونين. سما نعاودو نقولو دخل لا بيوسانتيز تاع لا ميلاتونين au niveau de la glande péniale se fait en 4 étapes. À chaque fois يجينا انزيم مع الاول كامل هذا تريبتوفان هيدروكسيلاز ومن بعد ديكاربوكسيلاز ومن بعد النات ولا ان اسيتيلاز ومن بعد هيدروكسي اندول هذايا وباش يولي عندنا الميلاتونين. هادوك اللي شفناهم من لا بيوسينتيز ولينا نعرفوا شنو هو النات هو انزيم من الداخل في لا بيوسينتيز تاع الميلاتونين و الاش اي او ام تي هذاك الاخراني هيدروكسي اندول. هنايا نشوفوا لو تو تاعهم اسكو يتبدل ولا ما يتبدلش. عندنا شوفوا تاع الميلاتونين قبل راهو 5 نانوغرام شويه اسمه بزاف بار مليلتر هاديه ولا باش شنو اسونسيال بلي يكون لو تو تاعو هابط بوندون لا جورني وفي لا نوي لو بيك تاعو يطلع. نقارنوه بتاع النات والاش اي او ام تي هدايا. شوف النات تاني كي يكون هابط في النهار اون فوا من يطلع النات يطلع الميلاتونين ولا اون فوا العكس مادام دخلوا في لابيوسانتاس تاعو سما كي يطلع النات الميلاتونين تاني كيطلع. مي هدايا لو تو تاعو راهو بريسك راهو ستابل بوندون لا جورني اي لا نوي. علاش؟ باسكو يكونوا غايبين لي زونزيم اللي يحفزوه هكذا برك. عندنا اسم نقولوا هذا اش اي او ام تي بريزون بوندون
قبل نقولوا بلي présent dans les cellules pignalocytes à la longue de la journée. سما le taux تاعي يكون le même, يكون active pendant la journée mais ما يدير والو, ما يطلعناش لو تو تاع الميلاتونين ولا. وهذا اسمع عنده هذا لو نات عنده ان ريتم سيركاديان سما فاري دون لا جورني. هذه هي لا ديفيرونس بين اش اي او ام تي والنات. وما قلناش بلي وين يصرى لا ديغراداسيون تاع ميلاتونين يديغرادانا او نيفو دو فوا اي دو سيرفو. نورمالمون هنا يخلص هاد لو شابيتر. باش برك نشوفو كيفاش تصرى لا ريغولاسيون تاع الميلاتونين. هايليك عندنا لا لوميير هي تينيبي لنا لا برودكسيون تاع الميلاتونين. سي ان facteur inhibiteur. La lumière هي un facteur inhibiteur la production تاع الميلاتونين. بون زعما ما كاش الضوء اكسيتيرا في سيستم نيرف هذا في جسمه. في نوايو suprachiasmatique اللي جاي au niveau de l'hypothalamus هو ينقلنا للنوايو بارافونتريكولار. ولي نوايو بارافونتريكولار ينقلنا شغل تاع رسالة عصبية, ينقلنا لو نيرون سامباتيك بريغونغليونير. من نوايو سامباتيك بريغونغليونير لي غونغليون سيرفيكو يسالب وين يدونا لا نورادرينالين. ومن بعد ديك لا نورادرينالين يروح لي ريسيبتور بات هادوما ادرينرجيك. ماشي لازم نشدو برك باش نشوفو برك كيفاش يصرى لا ريغولاسيون تاع الميلاتونين فهادوما لي نيفو. في لي نوايو كعندنا نوايو سوبراكياسماتيكي نوايو بارافونتريكولار هادو اللي لازم نشدوهم. وتانيك اللي لازم نشدوهم هادوما لي غونغليون سيرفيكو اللي يسالنا في التصنيع تاع الامبيسيكليك. ومن بعد كي تسالنا التصنيع تاع الشغل تاع هنايا حفزنا لا سيلول لي سيلول تاع لا غلاند بينيال. هادية هنايا سي لا غلاند بينيال فيها اللي جا هذا النورادرينالين كامل وصارنا التحفيز تاع لا برودكسيون تاع الميلاتونين. وهاي ساتنا لا بيوسينتيز تاعها. يكون عندنا تريبتوفان ويزيد يجي يولي 5 هيدروكسي تريبتوفان بعد سيروتونين بعد ان اسيتيل سيروتونين وبعد ميلاتونين. ومن بعد يروح في لي كابيلار سونغين. لي كابيلار سونغين يروح لنا لي زوطخ زورغان. نورمالمون هنا يخلص هاد لو شابيتر. برك واش درت هنا برك هادوما تاع لا فارياسيون سيركاديان ولا جورناليان دي سبستانس تاع لي زونزيم دو لا شان تاع لا بيو سانتيز تاع الميلاتونين. هام لي كلي كنا نشوفوهم لي زونزيم هادوك ولا فارياسيون تاعهم في النهار وفي الليل كما كان شفناهم.